أنا كل سنة بسحر بالحارة، بحارتي يعني، بيشموا الجيران بيقولوا لي أبو شهاب أنت خلص بدك إنه هاليوم أنت تنسانها، بدك تسحر بالحارة. بنطلع بنسحر رفقاتنا قرايبينا بالحارة، بنقعدوا على النوم. صرنا سنين نحن مستلمين هالشغلة وبنحبها هالشغلة وتراثية، وبنحب نحن بنحب التراث كثير الحمد لله. كل نهار بنسحر العالم بهالليل، بنفيق العالم على السحور.